أنا كنت صراحة فاكر إن أنا لمّا أسألِك عن بداية الثانوية، فأنا كده بدأت من الأول، بس لا يبدو من الإجابة إن إحنا محتاجين نرجع ورا من شوية أصلًا. ابتدائي. آه. يعني أنتِ قُلتِ إن أنتِ كنتِ متطوعة، وكنتِ متطوعة في مجالات المناخ والبيئة وكده. إحنا هنا بنهتم أوي بأول فرصة. أول فرصة تطوع دي جات لِك إزاي أصلًا؟ إيه اللي خلاكِ آه، تتطوعي وأنتِ في إعدادي والّا ابتدائي؟ أنا كنت في إعدادي ده باروح ألعب كورة وأروّح البيت، وفي الدراسة باروح المدرسة. ايوه هحكي لك القصه من الاول شويه. والدي ربنا يبارك له كان مشترك لنا في مكتبه مصر العامه، فرع الزيتون اللي عندنا. فالمكتبه دي بابا كان بيقول لنا مقتنع ان اي حاجه هتبدا من العلم، من الكتاب. إمم. فما كانش بيودينا نادي، كان بيودينا مكتبه. كنا بنقعد في المكتبه كتير جدا جدا، نقعد نقرا كتب ومش عارفه ايه وكده. فوانا قاعده في مره حد قال لنا تعالوا هعمل لكم ندوه توعويه عن البيئه. واحنا في المكتبه، كنت ساعتها في ثالثه ابتدائي حاجه زي كده، تالتة ايه ابتدائي. بتاعت ايه. ورحنا وبنلعب واوريجامي، ان احنا نعمل اللي هو بتاع رسم الحاجات دي، ويعني ايه تنوع بيولوجي، يجيب لنا سمكه كبيره زي القرش وسمكه صغيره، ودي بتاكل دي، ودي السلسله الغذائيه وكده. وده ربنا يبارك له الشخص اللي غير حياتي فعلا، مستر محمد مصطفى، ربنا يبارك له. هو كان نشاط اسمه تعلم مع الباحث البيئي، ده هيكبر معانا لحد دلوقتي. انا لحد دلوقتي كنت متطوعه، كنت سوري، كنت طالبه في هذا النشاط. ودلوقتي انا كونسلتنت في الفريق.